قول والله غير نعقبها. والله نقبل. انا ما نقول لهم والو، انا نقول لهم نسال الميطره في بوزوران اعطيوها لي وروحوا نيكم ماتكم لك راح تبيعوها لي. إلى يوم قال نبيعوها لك باش نروح نحفر نرقد فيها حتى نموت من القبر للقبر. هذا هو قال له كيف يسميه، قال له عمر بن عمر من طيزمو للقبر، فهمت؟ خلاص هذه هي، ما يديروا حتى قالب، كلش واضح. دولهم يضحكوا عليهم، لا هما حاطين رواحهم حكام، ينيكوا في الزوالي، ينيكوا في، يدعموا في الارهاب، يدعموا في هذاك، يهبطوا في الارهاب، يمدوا له في الباي. وحنا ولات الجزائر ما كاش، حنا الله غالب، حنا راح بينا، راح الهواري الله يرحمه، خلاص حنا ما عندنا حتى حق مع هذه الحكومات. وباباك هذه. واش خلالك؟ ما خلالي الشعر. باباك زوالي ثاني ما مات كانش. حتى هو. إيه، ما كانش عندي حق خويا، عندي حق، عندي حق في البلاد هذه، عندي حق. نيكم مات كانوا مدرقين تحت نساهم. انا من 90 وانا نباطي في الرصاص في الجبال حتى ل 98، كانوا مدرقين تحت نساهم، وواحد هرب للخارج وواحد هرب من، وحنا تنكنا فيها الزواليه. ومن بعد كي تجي خارج يقول لك ما كاش خدمة ها. قول لهم الشعر اللي قالوا مايدي هذاك تاع ها انا ها انا في بركة مدى. يا تسمى ما نقلدوش انا. مايدي مسكين قتلوه حتى هو على جال. يا مايدي يهضر الحق. ما لا تعرف مايدي؟ إيه نعرفوه، إيه، بن عمي وصاحبي. إيه. في سطيف، ولاية سطيف. إيه. داروا له قلب، بعثوا له الفرامله، داروا له برا في السيروم، وقال لك هو مرض، مرض، مريض، مات في السبيطار. البلاد هذه تحل فمك يطير نمك، البلاد هذه تحل فمك يطير نمك، البلاد هذه مش تحق. هما يديروا في القوى بالديمقراطية، الديمقراطية إيه. وين راه الديمقراطية؟ وين؟ انا حكموني تاع لاديس في باطل ربي، في باطل ربي، على جال فنك باصاوني حيوان. اذا كان الرئيس هذا يطبق القانون على الحيوان ينوض يهضر، قال يا جماعة اللي عنده شي حيوان او يتعاقب عليه. انا حيوان دفعوني عليه حيوان هي. وهذو تاع لاديس يحوسوا الناس يردوهم زفافه، يحوسوا يردوهم زفافه هذو تاع لاديس. خاطر ما كان جيت ولد فلان ولد فلان ما يقدروش يباصيوني انا.